الله يسعدك يا ابو محمد، الله يسعدك. مع انه موضوع العدل ده انا اتحفظ عليه يعني، بس مش عارف البث ظاهر افقي ولا رأسي، مش متأكد صراحة يعني. لو البث ظاهر رأسي يا ريت حد يفيدني فيه. صراحة احنا شفنا المطر يعني الواحد فرح ما قدرش يقعد جوا البيت، طلع كده مع المطر. طبعا اذكركم ونفسي بألا ننسى الدعاء على الظلمة والطواغيت في هذه الأثناء. واحد صحيح يعني ما بيدعيش بصوت جهر، لكن بيدعي في سره. والله الله أعلم بما في النفوس. لا والله يا أبو أحمد، يا أبو محمد، أنا في مكة والله، جاي من الشغل ومروح. طيب تمام يا غالي، كويس انه افق. امطار غزيرة ما شاء الله تبارك الله. اللهم غيثا نافعا ان شاء الله. الله يرحمنا. لو يؤاخذ الناس بما فعلوا ما ترك على ظهرها من دابة، فلعل الله بيغيث الانعام بهذه الامطار. اما لو على البني ادمين فوالله الذي لا اله الا هو النفس خسارة فيهم الأيام دي، لأنه الناس طغت وتجبرت، واللي ما طغاش ولا ما تجبرش سكت عن الظلم. لكن نقول اللهم ثبتنا على الحق، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ثبتنا على الحق، اللهم أنر بصيرتنا، اللهم إنك أنت الهادي، اهدنا إلى الصراط المستقيم. وانتقم اللهم من الظالمين والطواغيت الذين يحاربون دينك وعبيدك في الأرض. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، إنهم لا يعجزونك يا رب العالمين. اخوي علوش، التصوير للاسف انا مثبته في قزاز السياره، فاذا عدلت الموضوع هيكون صعب شوي. هحاول اصحح الكاميرا وارجع لكم تاني. انا هوقف البث ده الان وهعدل الكاميرا وهرجع لكم تاني ان شاء الله. لحظات يا اخوان، السلام عليكم.